الله إليكم يقول: ما هو رأي سماحتكم في مسألة الفرق بين الشرك الأصغر والأكبر من حيث المغفرة؟ العلماء لهم رأيان. قول يقول إن قول الله جل وعلا إن الله لا يغفر أن يشرك به، جنس الشرك لا يغفره الله، لكن الأكبر يخلد في النار والأصغر يعذب صاحبه على قدره ثم يخرج منها. ومنهم من جعل الشرك الأصغر من جنس الكبائر. وعلى كل حال الشرك وصف الشرك قبيح وشنيع، نسأل الله العافية.